بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. نكمل بهذا الفيديو إن شاء الله الشق الثاني من محاضرة الهارت الاناتومي اوف ذا هارت. تمام. بهذا الفيديو إن شاء الله رح نعرف الهارت ساوند ورح نحكي عن الالكتريسيتي اوف ذا هارت. زي ما احنا عارفين النورمال هارت بيت اللي هو بنعرفه او بنسمعه على اساس لبضب، وهذا الصوت ناتج عن البوشينج اون ذا فالف. بوشينج مين؟ بوشينج البلاد. زي ما شرحنا بالفيديو السابق، حكينا كل الدم اللي بيدخل على القلب لازم يدخل بالأوردة. بدخلش دم للقلب بشرايين، بدخل له دم بالأوردة، بغض النظر الدم مؤكسد أو غير مؤكسد. اللي هو الفاسكولار الوحيد اللي مسموح له يدخل دم، مصنوع انه يدخل دم، اللي هو ايش؟ الوريد. تمام. اللي هو عن طريق ايش؟ الوريد. هلا هون بيحكي لنا انه الصوت اللي احنا بنسمعه اللي هو اللبضب ناتج عن اللي هو في عنا صمامات، وحكينا في صمام ما بين الاتريوم والفنتريكل هي واحد، وهي ما بين الاتريوم والفنتريكل هي اثنين، اللي هو ما بين الرايت الرايت اتريوم مع الرايت فنتريكل بسميه انا تراي كاسبت فالف. وفي عندي الصمام الثاني الميترال فالف ما بين الاتريوم ومين؟ ايش؟ الليفت اتريوم مع الليفت فنتريكل. هاي اول صمامين اللي هم هدول التنين بيسكروا مع بعض، هاد بيسكر مع هاد لازم. تمام. هدول التنين بيسكروا مع بعض، اللي هم الليفت فنتريكل بيسكر بنفس الوقت سوري، اللي هو الميترال فالف بيسكر بنفس الوقت مع مين؟ مع التراي كاسباد فالف. هاي اول وحده لازم نعرفها. هلا اللي هو رح نكمل بالباقي. during النورمال هارت بيت هدول الساوند repeated a regular pattern. أنا خلال الهارت يعني الريجولار هارت بيت، نبض القلب الطبيعي، أنا بسمع هذا الصوت بانتظام لب ضب سكوت لب ضب. هلا رح اسمعكم اياه. any additional sound such as liquid rushing اللي هو دفع ميه او غرغره بدل لي على انه في ايش؟ بروبلم اوف ذا هارت. اذا شو النورمال ساوند اللي انا لازم اسمعه في الهارت؟ اللي هو لب ضب. تمام. النورمال ساوند اللي لازم اسمعه لب ضب، باقي الاشياء مش نورمال. هلا اللي هو الاول اللب ماشي، والثاني الضب. هلا بدنا نحكي عنهم. الفيرست هارت ساوند اللي هو السيستوليك، واللي هو زي ما حكينا الصوت اللي ايش؟ اللب. هذا اللب ساوند از لونجر، بيكون بالعاده اطول من يعني اطول واحد من التنين. وهذا اللب ساوند بيحكي لنا انه بينتج عن، هاي المعلومة كتير مهمة ها هون، بينتج عن closing of اللي هم الاتريو اللي هو اتريو فنتيكولار الفالف. تمام. اللي هم بكلوز للميترال والترايكاسباد at the beginning of the ventricular systole، اللي هو هدول التنين لما يسكروا معناته هون دخل دم. تمام. تسكيرتهم معناته الاتريوم سواء كان رايت او ليفت معبدة. اتفقنا من المرة الماضية هون فيش تواصل نهائيا، صح؟ بالمرة فيش تواصل. اذا اول صوت اللي هو بسمعه عن تسكيرة الصمامات اللي بين الاتريوم والفنتريكل. هيها واضحة. كم صمام بين الاتريوم والفنتريكل؟ تنين. اشمعنى تنين؟ لانه الرايت اتريوم للرايت فنتريكل واحد، والتاني من الليفت اتريوم للليفت فنتريكل تنين. هلا الثاني، الصوت الثاني اللي هو انا بحكي عنه ضب. تمام. الصوت الضب لب ضب لب بحكي لنا انه هو شورتر اقل بس اكتر حده شاربر. تمام. اذا هو اكتر حده، وانا بسمعه عن كلوزنج لمين؟ للسيميلونر اللي هم الموجودين على مين؟ على ما بين الفنتريكل وشرايين. طالع من القلب اسمه شريان، هي واحد. طالع من القلب هيو التاني، هيو هذا ايش؟ اسمه شريان. الدم اللي طالع من القلب بيطلع بوعاء دموي اسمه شريان، والدم اللي داخل على القلب بيدخل بوعاء دموي اسمه وريد. واضح؟ هاي 10 مرة صرت عيدها. هلا لما يجي يطلع من الرايت فنتريكال بيروح بمين؟ بالبلمونري ارتري. هيو هون من الرايت فنتريكال بده يطلع، هون في صمام حكينا اسمه على اسم الايش؟
الشريان pulmonary valve. ولما بده يطلع من الليفت فنتريكل هون ويدخل على مين؟ على الأورطة ويروح يتوزع لكل أنحاء الجسم، اسمه aortic valve. إذا الصوت الثاني تسكير الصمامات اللي ما بين الأوعية الدموية ومين؟ والفنتريكلز، اللي هم كمان مرة الصوت الأول تسكيرة الصمامات ما بين الأذين والبطين بغض النظر، ماشي. أذين أيمن بطين أيمن بحكي عنه ترايكاسبيد فالف، وأذين أيسر بطين أيسر بحكي عنه مايترال فالف. إذا تسكيرتهم تعطيني الصوت الأول. الصوت الثاني بنتج عن تسكيرة اللي هو كلوزر للفالف اللي بين البطينين والأوعية الدموية بالبطين الأيمن، تمام. والوعاء الدموي بالمونري ارتري. الفالف شو اسمه؟ بالمونري، اللي هو ايش على اسمه، تمام، اللي هو اسمه بالمونري فالف، تمام. هذا تسكيرته بسكروا التنين مع بعض، بسكر البلمونري فالف بنفس الوقت مع الاورتيك فالف، التنين بسكروا مع بعض، تسكيرتهم بتنتج لي الصوت الثاني. هلا بهذا الفيديو بحكي لنا اللي هو وين انا باخذ السماعه عشان اسمع بالدقه الاماكن. المكان الاول اللي هو هذا A بسمع فيه اللي هي انا بسمع الاورتك ساوند اللي هو اورتك كومبوننت اوف ذا سكند هارت ساوند، اللي هون بسمع منه الاورتك في هاي المكان، وهي حط لك حرف الاي وبيجي على السكند انتركوستال سبيس على اي جهه؟ عكسها، على الجهه الرايت، تمام. البلمونري اللي هو بيجي على الجهة الليفت وبيجي بالضبط على بتوين الثيرد للفورت انتركوستال سبيس، تمام. بسمع فيه اللي هو البلمونري كومبوننت للسكند هارت ساوند، اللي هم حكينا هدول تسكيرة مين؟ تسكيرة الاورتك فالف، وهذا تسكيرة مين؟ تسكيرة البلمونري فالف. التنين بيسكروا بنفس اللحظة، بس أنا بنكون نبضة ونبضة بقدر أسمعه مرة بA ومرة بB. نيجي على الصوت الأول الأساسي اللي هو الناتج عن اللي زي ما حكينا الاسيستول السيستول للهارت، اللي هو البايكاس بين مين ومين؟ على الجهة ايش ليفت ولا رايت؟ على الجهة الليفت، تمام. والترايكاس بعد على الجهة الرايت بتوين الرايت اتريوم والليفت الرايت اتريوم الرايت فنتريكل، وهذا بتوين الليفت اتريوم والليفت فنتريكل. الكاردياك سايكل اللي هو هنا بده يفرجينا كيف الدم بيدخل وبيطلع، وهاي جدا جدا مهمة، تمام. أهم شغلة بدي إن يعني اتفقنا عليها وحكينا عنها كتير، اللي هي إنه كل دم بيدخل على القلب بيدخل عن طريق وعاء دموي شو اسمه؟ وريد داخل. هي حط لكم أنا أسهم اسمه وريد. كل دم بيطلع من القلب بيطلع عن طريق وعاء دموي، هي أنا حط لكم إياها هون، بيطلع بوعاء دموي اسمه شريان artery. تمام. هي أول معلومة بدكم تميزوها عشان ما تتخربطوا بالامتحان نهائيا. وعلشان كمان ليش انا بركز لكم على كلمه وريد وارتري، لما نيجي هلا نشرح الدوره الدمويه اللي هي سواء اللي هي كانت الدوره الدمويه الصغرى اللي بين القلب ومن اعضاء الجسم بدخل الدم للقلب بيروح للرئتين عشان يصير له اكسده، او من اللي هو راجع من الرئتين وبده يدخل على القلب ويرجع لكل انحاء الجسم عشان يتوزع الدم المؤكسد وناخذ من الانسجه الدم الايش الغير مؤكسد. فلذلك موضوع اعرف الوعاء الدموي الداخل بسهل علي كتير اعرف ايش ندخل. يعني انا داخل علي دم من الرئة بده يكون داخل بايش؟ بوريد، خلصنا. داخل علي دم من انحاء الجسم داخل علي بشو؟ بوريد، خلصنا. داخل طالع دم من عندي لكل انحاء الجسم بيطلع بشو؟ بشريان. طالع من القلب دم للرئة بيطلع بشو؟ بشريان. انتهينا. بعديها بنصير نميز مين الدم المؤكسد مين الدم الغير مؤكسد وكيف بروح وكيف بنشتغل كل هذا الشغل. بداية نبدأ بالصورة رقم 1 بحكي لنا اللي بيدخل الدم من جميع أنحاء الجسم
تمام، بيروح لوين؟ للقلب، بتجمعوا بوريدين رئيسيين، واحد اسمه سوبيريور هي العلوي فينا كافا، والوريد الثاني اسمه انفيريور فينا كافا. هدول بيحتوي على دم كله فضلات وغني بثاني اكسيد الكربون داخل على القلب. هيهم دخلوا وين؟ مين استقبلهم؟ استقبلهم الاذين. اي جهة؟ الرايت، تمام، اللي هو على الجهة اليمين. بدنا نحفظ الجهة اليمين من القلب بتحتوي على دم غير مؤكسد، مهم جدا، رايح يتأكسد. هاي أول معلومة. إذا الرايت أتريوم اللي هو بيستقبل الدم اللي جاي من كل أنحاء الجسم عن طريق الوريد، بيدخل اللي هو هلأ بيفتح هنا زي ما حكينا اللي هو صمام ثلاثي الشرفات اللي هو ترايكاسبيد فالف، وبينزل الدم عمين على الفنتريكل اللي هو بده يضخه. إذا المسؤول عن ضخ الدم مين؟ الأتريوم ولا الفنتريكل؟ الفنتريكل سواء كان بالرايت أو بالليفت. والمسؤول عن استقبال الدم من أنحاء الجسم أو إنه ياخده من الرئة مين؟ الأتريوم. ماشي، إذا نعيدها كمان مرة على السريع، اللي هو هذا الدم جاييني من الوريد، دم جاي من وريد داخل على عضلة القلب، الدم جاي من كل أنحاء الجسم عن طريق superior vena cava والانفيريور فينا كافا. هدول الاثنين بيدخلوا بيستقبلهم مين؟ الأتريوم. وأي جهة؟ الرايت، بالرايت أتريوم بينزلوا عن طريق اللي هو تراي كاسبيد فالف، بيدخلوا بيتجمعوا كلهم وين؟ بالرايت فنتريكل. حلو، ممتاز. الرايت فنتريكل بده يطلع هذا الدم لوين؟ للرئة. إذا الرايت أتريوم زي ما حكينا، الرايت فنتريكل بده يطلع هذا الدم للرئة، بده يطلعه بواسطة شو الوعاء الدموي. أيوان، ممتازين، اسمه آرتري. هيو هذا الوعاء الدموي اسمه آرتري. طلعوا حطوا لونه أزرق، ليش؟ لأنه هو نفسه الدم اللي كان بالوريد نقلناه على على الرئة ينعمل له أكسدة، فهو الدم اللي كان بالوريد دخل في هذا الشريان. لذلك الدم الوحيد أو الشريان الوحيد اللي في جسمنا اللي بيحتوي على دم غير مؤكسد إيش هو؟ البلمونري آرتري. طب اشمعنى؟ لأنه هذا الوعاء الدموي المخصص ينقل دم اسمه شريان، فهو أخذ الدم من الوريد وبده يروح يوديه على الرئة ينعمل له أكسدة. فالشريان اللي عنده هاي الخاصية إنه ينقل الدم ويطلعه من القلب اسمه الوعاء الدموي اسمه شريان. واضح؟ فهنا أنا بالشريان اللي هو الرئوي البالمونري ارتري بودي الدم بيروح وين؟ هنا زي ما حكينا بيروح على اللنج، بدخل جوا الرئة بيروح لللنج. هلا باللنج بيروح اللي هو بيصير عملية تبادل الغازات اللي هو ما بين اللي هو الكابيلري الأوعية الدموية والألفيولاي. تمام، الألفيولاي مليانة بغاز الأكسجين، والبلد هذا مليان بثاني أكسيد الكربون. من مبدأ الانتشار بده ينتقل هلا غاز ثاني أكسيد الكربون للمكان اللي فيش كتير فيه، وبالعكس بده ينتقل ثاني أكسيد الكربون للمكان اللي مش بيحتوي على كتير. فالألفيولاي بتاخد ثاني أكسيد الكربون، والشعيرات الدموية بتاخد إيش؟ كل الأكسجين. هذا كله بصير وين؟ بالرئة. ماشي، بده يصير بالرئة. هلا اللي هو انا شرحتها كلها على صوره واحده، لكن هون على السريع بعد لكم اياها. زي ما حكينا هاي شيء ما انتم شايفين بتجمع الدم بالفنتريكل. هلا بده يطلع من الرايت فنتريكل عن طريق ارتري اسمه بالمونري ارتري، بده يروح لوين؟ لللنج. ماشي، هذا طالع رايح لللنج. اتفقنا انه الدم الوحيد بكل الشرايين بيحتوي على دم غير مؤكسد اللي هو البلمونري ارتري. ليش؟ لانه وظيفة الشريان الاساسية تنقل الدم خارج عضلة القلب، فهو بده يطلع الدم يروح على الرئة ينعمل له ثاني اللي هو عملية ايش؟ تبادل الغازات. هلا بده يرجع عنا هون زي ما احنا شايفين بالصورة. تمام، هلا زي ما حكينا الرايت الجهه لساتنا احنا بالجهه بنحكي عن مين؟ عن الرايت. تمام، اللي هو بدها تودي كل الدم اللي اخذته من كل انحاء الجسم، بيطلع بشريان رئوي بده يروح للرئه. فهي طالع من القلب بشريان، حتى لو لونه ازرق هو شريان.
طالع شريان. ماشي. طيب هلا راح للرئة وتأكد وأموره كويس وأخذت الرئة منا ثاني أكسيد الكربون، رجعت لنا الأكسجين، بده يدخل بوريد. ها مالناش دخل مأكسد مش مأكسد، هذا اللي أنا هيك ما بستقبل دم إلا بوريد. هيك القلب، هيك نظامه، هدول هيك مصنوعين. طيب هلا الدم اللي راح على الرئة زي ما حكينا بده يرجع يدخل على القلب بوريد، سوري بشريان، بوريد. صحيح بوريد، اتخربطت. بدخل بوريد. شو اسم هذا الوريد؟ الاسم الوريد جاي من مكان ما هو جاي من الرئة، بالمونري، اسمه بالمونري فين. إذا الفين الوحيد بكل الفينات الموجودة في الجسم اللي بيحتوي على دم مؤكسد اسمه البالمونري فين، لأنه هذا الدم أخذ اللي هو عمل عملية تبادل الغازات بين الرئة وجاب لنا الدم اللي كله أكسجين. ولازم الدم لما بده يدخل على القلب الوعاء الدموي المسموح له يدخله اللي هو إيش؟ وريد فين. بدخل هي مين بيستقبله؟ زي ما استقبلوا هون، بيستقبلوا مين؟ اتريوم. بالضبط، ممتاز. بيستقبلوا هون اتريوم. الاتريوم على الجهه اليمين، احنا هلا بدنا نشرح على الجهه اليسار. الليفت اتريوم بيستقبل هذا الدم، بده ينزله على الليفت فنتريكل عن طريق اللي هو الباي كاسبت فالف. تمام. هلا الميترال او الباي كاسبت فالف اللي هو هذا عندي شو اسمه؟ اللي هو الليفت فنتريكل. هو سبحان الله شايفين كيف هاي الجهه الاقوى والاكبر من عضله القلب. هلا الدم متعبى كله صار فيه اللي هو ريد بلاد ارايف ان ذا ليفت فنتريكل، وبده هلا يطلعه شو هينا متفقين بيطلع بشريان. بده يطلعه بشريان رئيسي كبير بتفرع إلى 3 فروع. هذا الشريان الرئيسي اسمه الأورتك، وبتفرع عنا السيندنج ترانسفيرسز وديسيندنج أورتا. تمام. بتفرع عنا ل3 فروع رئيسية، وبعدين بتفرع منه كل باقي شرايين إيش الجسم. هاي الصورة بتلخص لنا الدم اللي هو عملية الدورة الدموية الصغرى أو الدورة الدموية الكبرى. على السريع مراجعة سريعة عشان بس هيك تركزوا. أول إشي أهم معلومة أعرفها، كل الدم اللي طالع من القلب بيطلع بأوردة. كل الدم لا بيطلع بشرايين. كل الدم اللي طالع من عضلة القلب بيطلع بشرايين. كل الدم اللي داخل عضلة القلب بيدخل لها بأوردة. هاي أول معلومة. الفنتريكل وظيفته يستقبل الدم سواء كان بالليفت لا آسف اتخربطت. تمام. الأتريوم وظيفتها تستقبل الدم، ما بتضخ ولا بتعمل أي إشي. الأتريوم سواء بالجهة اليمين أو بالجهة اليسار وظيفتها بس تستقبل لي الدم. تمام. هلا بس اللي بنفس الوقت على فكرة هدول التنتين العمليتين بيصيروا بنفس الوقت. هلا حكينا بدخل الدم وريد، بيطلع بشريان. الأتريوم وظيفتها اللي هي استقبال الدم، والفنتريكل وظيفتها تضخ الدم. نيجي نفصل هيك عشان هي ارجع احكي هين. نيجي نفصل هيك الجهة الرايت ونحكي عن الجهة والجهة الليفت. بالجهة الرايت اللي هو بيجي الدم من كل أنحاء الجسم غير مؤكسد، بيدخل على عن طريق وريد أجوف علوي اللي هو superior vena cava، وعندي الانفيريور فينا كافا. فبتجمع زي ما حكينا، بتجمعوا مين؟ اللي هو بتجمع من الأذين بجمعوا كله اللي هو الرايت اتريوم بوديه على الليفت فنتريكل، لأنه الليفت فنتريكل هو اللي بده يضخه للرئة. هلا بالليفت فنتريكل بطلع بشريان رئوي، طالع بشريان رئوي. هذا الشريان الرئوي بيوديه على الرئة، بصير له عملية الأكسدة. لحديت هون الدورة الدموية الصغرى. تمام. هلا بيروح على الرئة بتأكسد، بده يرجع يدخل على القلب، بده يستقبله مين؟ الأذين الأيسر، الجهة اليسار. إحنا هون شغلنا. تمام. بده يستقبل الأذين الأيسر. في الأذين الأيسر زي ما إحنا شايفين بيدخل الدم عليه عن طريق بالمونري ارتري، شريان جاي على اسمه، جاي من الرئة باسمه بالمونري ارتري. بتجمع الدم، بنزل عن طريق الصمام، بتجمع كله بالفنتريكل الليفت فنتريكل. لما بده يجي هلا الدم يطلع من الليفت فنتريكل ويروح على الأورطة لازم الصمام يسكر. ونفس الكلام بالجهة المقابلة، لما يكون في عندي دم بده يطلع بالبلمونري ارتري بده يتسكر.
تمام، يطلع من الرايت فنتريكل ويروح على البلمونري ارتري. هذا الصمام لازم يتسكر. هلا الصمام البين اللي زي ما حكينا الليفت فنتريكل بين الليفت فنتريكل وما بين الاورطه الليفت فنتريكل والاتريوم بده يتسكر، وبده يفتح عندي على الاورطه ويودي الدم لكل انحاء الجسم مؤكسد. لهيك احنا بنعرف من واحنا صغار حافظين انه الشريان بيحمل الدم المؤكسد والوريد بيحمل الدم الغير مؤكسد. لكن هو التصليح الصغير اللي بدي اياكم تميزوه انه الوعاء الدموي اللي بيدخل دم للقلب بغض النظر مؤكسد غير مؤكسد هو وريد. عشان ما تخربطوش، بدخل لا الدم على الليفت على الليفت الليفت اليسار الليفت اتريوم بدخل من ايش pulmonary artery. فهذا الدم داخل على الجهه الليفت اللي هي كلها oxygenated blood راح يكون ماله الوريد بكل انحاء الجسم الوحيد اللي فيه دم مؤكسد. تمام. والشريان اللي داخل زي ما حكينا طالع من الرايت فنتريكل بده يروح على الرئة، بده يطلع اللي هو الشريان الوحيد اللي بيحمل الدم الغير مؤكسد. لأنه زي ما حكينا الصفة اللي هو الوظيفة الرئيسية للشرايين هيك تسحب تاخد الدم من القلب، والوظيفة الرئيسية للأوردة تدخل الدم إلى القلب. تمام. طولت عليكم بس حاولت قدر المستطاع تفهموها لأنه هاي أهم نقطة. هلا نيجي على النيرفز اوف سبلاي اوف ذا هارت اللي هو العملية كيف بصير توصيل عضلة القلب. the main control of the heart بيحكي لنا بيجي عن طريق الميدالا اوبليجانتا. الكارديو ريجولاريتي سنتر ان ذا ميدالا اوبليجانتا بتتكون من شقين. الشق الاول اسمه كارديو اكسيلاتوري سنترز، والثاني اسمه كارديو انهبيتوري سنترز. الكارديو اكسيلاتوري سنترز من اسمه بده يزيد يعلي الاكسلريشن، ماشي، اللي هو كارديو اكسلراتوري سنتر. اللي هون بيجي بيحكي لنا بروسيسور سنتر اللي هو الاساسي في الابر بارت اوف ذا ميدالا اوبليجانتا. وهون الكارديو انهبيتوري سنتر من اسمه انهبت اتس مين تثبيط الدبريسر، فهو دبريسون سنتر مكانه باللور بارت وين في الميدالا اوبليجانتا. هذا الفيديو امامنا بيوضح لنا الصوت الدبلر. اتفرجوا لي على الدم، شايفين بيمشي بنفس الجهد. هيو طلع بR3 ماشي، وهيو شفتوا كيف؟ شايفين هيها بتفتح الصمامات عشان تستقبل اللي هو هذا الصوت بينتج عنه الصوت الأول، وهذا الصوت اللي هو بينتج عنه الصوت الثاني. واضح؟ واضحين.